اليوم والله ضوجة، ما اعرف. شنو شكو؟ هاي شو بيها؟ هاي شبيه تخبر؟ شو يا منشور كاتب ايش قد السعر؟ ايش قد السعر؟ ايش قد السعر؟ شكو؟ معقولة صايرة حملة مال ايش قد السعر؟ لا ما معقولة. خاف تليفونه لازم واحد غيره؟ لا ما معقولة همين. زين شكو؟ ايه شوف هاي السيارة هاي معدلة، انا اشوف سعرها ايش قد. السعر خرب هاي طيب خلي اشوف سعرها همين. ايه انتوا ليش ما تكتبون السعر؟ اكتب السعر خرب يومك. السعر لا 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 مستحيل، هاي ما افوتها ابد. خلي اشوف سعرها ايش قد. السلام عليكم. السعر لك هاي فول، هاي صقت شبابي، هاي لا اشتريت. السعر هسه نشوفهم بلكي يردون، خلينا ننتظرهم. هذا والله خبان اليوم، كرهني بالتليفون والفيسبوك كله. ادري ما تقول ايش عندك، هسه انت لا عندك شو اسمه معرض مال سيارات، لا عندك مثلا بورصة، ادري رحمه والديك يا سيارة اطب عليها ايش قد السعر ايش قد السعر، شكو؟ ادري شنو انت مثلا بيع شراء مال سيارات شنو؟ هاي همين كاتب عليه، لا وين السيارة تسوى راسه وراس ابوه يريد يشتريها. لا لا هذا الولد خبط، ما معقولة 60 منشور ما ادري ايش قد، هو كذا ايش قد السعر ايش قد السعر، با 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 با. ادري ما يستحي من العالم، ما يقول واحد وراي يدور، ما يقول تعليق راح يطلع الواحد من اصدقائي، ايش بيها؟ تخبر معقولة؟ خل اروح اقوم احكي وياه. لا ما معقولة، لا اروح احكي عليه، احتمال اخوه، لا اخوه وين يعرف يكتب يا معود؟ زين هذا الفقر هو فقريات، ومن شوفه من شاف فقر؟ منين جاب هاي الفلوس؟ لا هذا احتمال ناصب علي، عود شوفون انا عندي فلوس وما اعرف شنو. انا ليش ما اروح اتاكد من السالفة من يمه احسن حتى اطمئن؟ اي خل اروح له، خل اروح اشوفه وجهي. اهلا وسهلا. وبيك حبيبي علاوي. نورتنا عباس. الله يسلمك. اي والله مشتاقين لك كلش. النور نورك حبيبي. ماي وشاي. لا يا معود دوقك ولا شاي مي، دق استريح استريح. احنا جايين. ما اريد لا ميك ولا شايك ولا اكل، انا جايك الموضوع كلش مهم. قول يا ستار. عمي انت صدق تحكي لو تشاقي؟ يا معود لا افتهم شنو السالفة؟ تليفونك انت اليوم وين مبقي؟ جهاز بيدي. يعني ما ننطي لاخوانك؟ لا يا معود هو من نعرف. ما حد لاعب بيه. ايش بيه عباس؟ خاف ننطي واحد عنده معارض مال سيارة. لا الشام مع الشام. علاوي الله يوفقك، انت شايف تعليقاتك لو لا؟ ايش بيه؟ هو انا اصلا ما اعلق بس لك لين انت نهار كله لازم الفيس وكله سلفي تنشر. صدق عمي روح شوف تعليقاتك شو مسوي بالمعارض مال السيارة، يا سيارة طاب عليها، هاي ايش قد سعرها؟ هاي ايش قد سعرها؟ السعر بيش، هاي بيش، ادري انت عندك معرض مال سيارات وانا ما ادري بيك، انت هم من الموضوع يا اخي. يعني هسه انت جاي منا فينا على مود هذا الموضوع. هي هاي هو الموضوع هذا نفسيته اللي شارع قلبي. يا معود انت ما تسامح هيك، هاي انشر بيها وانا واكتب السعر والهاي حتى انتم تشوفون الاصدقاء، ايش بيك؟ انا لك يا اخوي الاصدقاء، انت سويت لي واهس كلش هواي، معقولة انت عندك فلوس ومخافين علي؟ سولف انا نفتح مشروع انا وياك. هذا شيء يا معود، وانا لو عندي فلوس ابغى ما صدق انت؟ اصلا انا هيك اعلق واكتب حتى انت وغيرك ما عرفوني يشوفوا ويقولون هذا. هو اليوم حتى بالفيسبوك يبديك لان انت كل سيارة الفرار ما سلمت منك. هو اللامبورجيني هو انت ما تشوفها هل مشيت عليك وجيتني هسه غيرك مو ما يقدر يجينا، قال انا عندي فلوس، ايش بيك انت؟ تصير نفسي، خلي اجيب لك مي وشاي. روح عم روح برد قلبي. لا ما برد قلبك ابد، هسه انت ليش مضغوط وضايق؟ يا اخي تعليقاتك انت ما تستحي، ما تقول ها اصدقائي راح يدخلون على الفيسبوك يشوفون تعليقاتي يشوفون هاي السوالف النية بعدين يكذبون وما حد يبقى يصدق فيك. هو انا اريدهم يكذبوني حتى يقولون هذا عنده فلوس، وليش رايك انت مثلا شنو ها؟ لا ما رايك غير صديق وجاي انصحك، يعني انت ما تريد النصيحة؟ لا ما اريد النصيحة. دق طبك مرة وصدق، هو انا اللي جا عليك وانت الفقر لك هاي الفلوس. يا رجع. لا روح عم روح الله وياك، صديقتي هو مو صديقك حتى ما اطلع وياك روح. صديق كذب، ايش بيه هذا؟ هو انا انشر هيجي حتى تضوجون من تشوفون هذا التعليق، حتى يقولون هذا عنده فلوس. والله ناس تعبانة جاية، شو عليك انت متدخل بحياتك؟ هذا اللي يوازيك على ماضي نحكي.